زلزال في المغرب ضرب في الليل، واخا بنادم كيدور في الشارع، شي خارج حفيان، شي خارج عريان، شي خارج هاز معاه بلاي ستيشن، كل واحد واشنو خارج كيدير. اول مرة يضرب في المناطق المختلفة من العالم، ضرب في المغرب قوة تفصل 8 درجات وشي بلايص 7. واول مرة غنشوف الدراري الصغار كيبكيو بسبب الزلزال. كاين اللي كاع ما مولفو. ضرب مناطق مختلفة من العالم، ما خلا مكسيك، ما خلا امريكان، ضرب في الجابون، واكثرها كان في المغرب. فاش غادي توقع الزلازل الارض، فاش تحرك في هذه الحالة هذه ما غاديش تحضي مع الحركات الارض، حيت غالبا حالات ما غتضركش، ولكن اللي خاصك تحضي معاه هو اللي ممكن يضرك، هو داكشي المعلق، حيت ممكن يطيح عليك ويأذيك. هذا علاش الا كنتي في الدار وما قدرتيش تخرج منها، حاول تحشى في شي طابله ديال الماكلة ولا ناموسيه ديالك ديال الخشب، هما غادي يحاميو عليك. القضية كيعملوها للدراري الصغار في الدول وفي مناطق المعروفة بالزلازل. الا كنت نقدر نتخشى كل مزيان، ولكن الا كانت البلاصة صغيرة نخبي راسي هو الاول حيت هو الاساسي. الا كانت البوطه مشعوله ولا الضوء شاعل، حاول تمشي ليهم وتطفيهم، حيت غادي يكون صعيب، حيت الارض غتحرك والخلاع و stress، يعني ما غاديش. تتعرض المغرب إلى هزة أرضية سيشعر بها معظم سكان المغرب وتسبب حالة من الهلع والخوف. شي حاجة كتحرك، زلزال.